الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. ويقول الله سبحانه وتعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. ويقول سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم: من لم يشكر الناس لا يشكر الله. صاحب الفخامة والسادة، أعني حضرة المدير لهذه الجامعة المؤقرة العربية الجليلة الشيخ عبد الأحد الأزهري حفظه الله ورعاه، وفضيلة رئيس قسم الحديث والتفسير الشيخ محمد إدريس عقيل الملي القاسمي حفظه الله، والشيخ عبد الحميد الأزهري، والمشايخ العظام من أساتذتنا الكرام العظام، وإخواني الخريجين لهذه الجامعة العريقة، أقدم إليكم تحية زكية عطرة فأقول: السلام عليكم رحمة الله وبركاته. إنني أحمد الله سبحانه وتعالى على إتاحته هذه الفرصة الكريمة النادرة الذهبية، وأقدم شكري وتقديري وفائق احترامي إلى مسؤولي جامعة معهد الملة على هذه المكرمة الجليلة. أيها النبلاء من خريجي هذه الجامعة العظيمة، إننا على إلمام تام بأن جامعة معهد الملة قد أسست على تقوى من الله والإخلاص الكامل لله سبحانه وتعالى، بيد رجل عبقري نضيل جليل عظيم حلب أشطر الدهر، أعني الشيخ العلامة عبد الحميد النعماني رحمه الله، مع طائفة من العلماء المخلصين النابغين حين ذاك عام 53 و900 وألف للميلاد. فلنكن على علم بأن جامعة معهد الملة هي حركة تعليمية وجمعية دينية إصلاحية تربوية، زاع صيتها في الأوساط العلمية والحلقات الأدبية والندوات التعليمية، بأهدافها الجليلة ومنجزاتها التاريخية وسماتها البارزة وخصائصها الفريدة. إن حركة معهد الملة بمثابة النور الذي يستضاء به في ظلمات الجاهلية المعاصرة، وأنها نفحة من نفحات التاريخ العطرة هبت في أوانها فعطرت الأجواء، فوجد الناس فيهم روح الحياة. هناك كلمات مختصرة. إن الشيخ النعماني رحمه الله كانت حياته ذات جوانب كثيرة، فكان عالما بصيرا وداعية كبيرا وأديبا فردا ومفكرا إسلاميا جليلا في ناحية، ويتحدث عن القضايا المستحدثة في ناحية أخرى.
وقد قام العلامة النعماني رحمه الله بدور ريادي بتأسيس معهد الملة، فحققت هذه الدار في عهده المشرق وعهد تلاميذه النبغاء بإنجازات وجيهة وخدمات موفقة في مجال التعليم والتربية وشرح الحضارة الإسلامية وإبراز وجه الشريعة. فهذه طائفة فزة وزمرة موفقة من أولئك المشايخ، أعني فضيلة الشيخ محمد حنيفة الملي القاسمي رحمه الله، وفضيلة الشيخ عبد الأزهري حفظه الله، وفضيلة الشيخ محمد إدريس الملي القاسمي حفظه الله، وفضيلة الشيخ عبد الحميد الأزهري حفظه الله، وفضيلة الشيخ المفتي سعيد أحمد حفظه الله. هم الذين رباهم، هؤلاء هم الذين رباهم الشيخ النعماني تربية موفقة صالحة. وفضيلة الشيخ يعقوب البشارتي يقول الشيخ السيد واضح رشيد الندبي رحمه الله عن الشيخ النعماني رحمه الله، يقول كانت حياة الشيخ النعماني حافلة بالنشاطات متعددة الجوانب، فله مساهمة فعالة في حركة التحرير والصحافة والترجمة والتعليم والإصلاح الاجتماعي وخدمة اللغة العربية. إن جامعة معهد الملة شجرة لا تسقط أوراقها ولا تصفر أزهارها ولا تفني ثمراتها، بل تؤتي أكلها كل حين. في أدوار التاريخ أن العلامة النعماني كان مولعاً بمطالعة الكتب الدينية والأدبية والعلمية، أنه قام بجمع الكتب النادرة حول فنون مختلفة حتى أصبحت مكتبة معهد الملة زاخرة بالكتب القيمة والمؤلفات النادرة. قامت جامعة معهد الملة بخدمة اللغة العربية وآدابها كلغة حية نامية، لأن علاقة معهد الملة باللغة العربية علاقة متينة قوية وثيقة عظيمة لا تحتاج إلى الدليل، فالمعروف لا يعرف. وقد نبغ خريجها في إتقان اللغة العربية وبرزوا في مجال العلم كعلماء متقنين وكتابا بارزين ومؤلفين محققين وأساتذة ماهرين. وقد تخرج بعد خريجها النبغة في جامعة الأزهر، فهذه مكرمة من الله سبحانه وتعالى في حق الجامعة وسعادة عظيمة في حق خريجها. فهذه نبذة من خواطري وجزء من مشاعري نحو خدمات الشيخ النعماني وفعالياته النشيطة، وهذه انطباعات عن خدمات الشيخ النعماني من أساتذة جامعة معهد الملة، فبارك الله في حياتهم وأكرمهم بالصحة الموفورة ووفقهم لمزيد من النشاطات التعليمية والتربوية حتى نستنير بتوجيهاتهم ونستفيد بآرائهم القيمة في حياتنا علمية، والله من وراء القصد وهو يهدي السبيل. والسلام عليكم رحمة الله وبركاته. تحفظ دین کا کارواں روا دوا روا دوا روا دوا روا دوا روا دوا تحفظ دین کا کارواں روا دوا علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں